السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة وأموركم كلها مزيانة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم النمبر كيك أو لا كيكة الأرقام. إن شاء الله غادي تشوفوا معايا طريقة التحضير ديال لاجينواز، وكذلك غنشارك معكم واحد لا كريم اللي كتجي لذيذة بزاف، كريم ديبلومات اللي كتجي رائعة وخفيفة. دونك نخليكم تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير، وما تنسوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاهل وصحابكم. واللي اول مره غيتلاقى بلاشين يكليكي على ابوني وفعل الجرس باش دائما يتوصل بجديد. ما نطولش عليكم، نخليكم تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. ونبداو على بركه الله نحضروا نمبر كيك ديالنا. اللي اول ايطاب غادي نبداو بها هي نحضروا لاجينواز اللي غنحتاجوا فيها 4 البيضات، من احسن تكون في على حراره المطبخ. وغادي نحتاجوا كذلك كاس ديال السكر سنيده، وكاس لاروب ديال الحليب، ونصف كاس ديال الزيت المائده. وغادي نحتاجو تقريبا 2 كيسان ديال الدقيق الابيض يكون خاص بالحلويات ويكون مغربل مزيان. وكذلك غادي نحتاجو ساشيه ديال خميره الحلوى على وزن 7 غرام. هادو هما المقادير ديال لاجينواز. ودابا كيف ما كتشوفوا غادي نطربوا البيض مع السكر السنيده. كيف ما قلت لكم من احسن يكون على حراره المطبخ، تكونوا هكا مخرجين بقبل واحد بساعه هكا ولا ساعتين. صافي غادي نطربوا البيض مزيان مع السكر السنيده هكا باش تنجح لينا لاجينواز. ومن بعد غادي نبداو نضيفوا السوائل بشويه بشويه. صافي دابا غادي نضيفوا كاس ديال السكر السنيده. بالنسبه للسكر السنيده تقدروا تنقصوا. صافي دابا غادي نطربوا البيض مزيان كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غادي نبداو نضيفوا السوائل بشويه بشويه بهذه الطريقه هذه اللي كتشوفوا. من بعد غادي نطلعوا مزيان هاد العناصر وغادي نوقفوا التطراب، وغادي نضيفوا الدقيق الابيض. كيف ما قلت لكم ضروري خاصو يكون مغربل مزيان، تعاودوا 2 مرات هكا باش تنجح معكم لاجينواز. وهذا هو السر ديالها، السر من الاسرار ديالها ان الدقيق خاص يكون مغربل مزيان. تغربلوه وتعاودوا تغربلوه. صافي هنا كيف ما شفتوا ضفت 2 كيسان ديال الدقيق الابيض مع كيس ديال الخميره ديال الحلوى تقريبا 7 غرام. صافي كيف ما كتشوفوا انا هنايا العجينه راه بقيت كندخل في الدقيق بشويه بشويه، غير هنايا مسرعت لكم الفيديو. تخدموها من تحت حتى الفوق هكا باش ما يهبطش لكم البيض. صافي هذا هو القوام ديال العجينه كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للعجينه خاصها تكون شويه كيف ما كتشوفوا هكا، تحاول ما تقطعش لكم، تكسب لكم هكا مثلا رقم 8 كيف ما كتشوفوا، وما تبقاش سائله. مهم هذا هو الشكل ديال العجينه. هنا كيف ما كتشوفوا راه درتها في هاد اللاطه هذه حيت ما عنديش لاطه صغيره. الا كانت عندكم صغيره من احسن هكا باش تجيكم مجموعه. صافي دابا غندخلها للفران يكون سخون. لاجينواز راه بسرعه كطيب، تقريبا 10 دقائق كتوجد. ودابا كيف ما كتشوفوا كنحضروا في لا كريم اللي غادي نديروها في لاجينواز، اللي هي كريم ديبلومات اللي كتجي لذيذه بزاف وكتجي خفيفه. كيف ما كتشوفوا هنا عندي حضرت كريم باتيسير اللي الطريقه ديالته سهله. كناخذوا 3 المعالق كبار ديال بودره كريم باتيسير، وكنضيفوا عليها نصف لتر ديال الحليب، وكذلك كنضيفوا عليها معلقه ديال السكر سنيده. ومن بعد كنوضعوا فوق النار اللي ستكون مهيله، وكنبقى نحرك فيه حتى كي يعقد لينا بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. صافي هنا غادي نخليه على حتى كيبرد شويه، ومن بعد كندخلو الثلاجه. هنا كيف ما كتشوفوا عندي 3 الأوراق ديال الجيلاتين. درتو في الماء وخليتهم حتى كيطلقوا. هنا ما تخليهمش يطلقوا بزاف، هنا غير نسيتهم، خليتهم مده طويله. وغادي تضيفوهم على لا كريم باتيسير قبل ما تدخلوها للثلاجه. هاد المرحله هذه ضروري غديروها قبل ما تدخلوها للثلاجه.
تخلطوها مع لا كريم باتيسير، ومن بعد غتدخلوها الثلاجه وتخليوها حتى كتبرد تماما، تقريبا لمده ساعتين حتى كتشد في راسها مزيان. صافي هنايا غادي نخلطها مزيان. خديت غير واحد الكميه قليله من من الكريم باتيسير، لان كيف ما قلت لكم خاص هذه المرحله دار في الاول قبل ما توضعوها في الثلاجه. صافي كتاخذوا لا كريم باتيسير كتخلطوها مزيان مع الورق الجيلاتين وكتدخلوها للثلاجه تشد في راسها مزيان تقريبا لمده ساعتين. وهنا دابا غادي نطرب لا كريم شونتي. عندي تقريبا نصف لتر ديال الكريم، غادي نطلعها مزيان كيف ما كتشوفوا. وهنا هذه هي لا كريم باتيسير اللي ضفنا عليها الجيلاتين، تكون على هذا الشكل هذا من بعد ما كتشد في راسها مزيان. وهنا هذه هي الكريم شونتي ديالنا من بعد ما طلعت كنتحصلوا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخلطها مع الكريم باتيسير اللي عندنا بهذه الطريقه هذه. كناخذوا كميه قليله وكنوضعوها على لا كريم باتيسير اللي عندنا. كيف ما كتشوفوا كنخلطوا غير بشويه ونحاولوا نمزجوا هاد المكونين مع بعض. صافي من بعد كنطربوها صافي حتى كتولي عندنا واحد الكريم لي ليس، ما يبقاوش دوك الحبيبات ديال لا كريم باتيسير. صافي من بعد ما كنطربوها مزيان كنضيفوها على لا كريم شونتي اللي كنا مخلين من قبل. كناخذوا كميه قليله وكنبقاو ندخلوها كنبقاو نمزجوا مع بعضياتهم غير بشويه بشويه هكا باش ما يطيحش لينا لا كريم. هانتوما كتشوفوا بهذه الطريقه. صافي غنبقى نضيف تدريجيا بشويه بشويه كيف ما قلت لكم. حاولوا تخدموها من التحت حتى الفوق هكا باش ما طيحش لكم لا كريم. وصافي دابا غادي نعاود نخدم الطراب نطربها مزيان صافي. وغتصبح عندنا كريمه دبلومات اللي كتجي لذيذه بزاف وكتجي خفيفه. ان شاء الله غتجربوها وغتنال الاعجاب ديالكم. خاصكم غير تبعوا هاد المراحل هذا اللي عطيتكم هكا باش تنجح معاكم. كيف ما كتشوفوا القوام ديال لا كريم كيفاش كتصبح كتجي رائعه ولذيذه بزاف. وبالنسبه لاجينواز هذه هي لاجينواز ديالنا كيف ما كتشوفوا. من بعد ما دازت 10 دقائق ديال الطياب صافي الا فوتوا فيها الطياب غتجيكم قاصحه بزاف. هنا المقطع اللي فيه كنطراسي فيه الرقم على الجينواز تمسح ليا. المهم كتحاولوا تراسيو الرقم على الجينواز من بعد كتقطعوها بهذه الطريقه هذه اللي كتشوفوا في الفيديو. طريقه اللي بسيطه وسهله. كتاخذوا بالنسبه للرقم كيفاش قادو كتاخذوا ورقه وكتراسيو فيها الرقم من بعد كتقطعوها وكتوضعوا على جينواز كيف ما شفتوا في الفيديو. كتحاولوا تطراسيوها غير بشويه على لا جينواز ومن بعد كتقطعوها بالسكين. الطريقه اللي هي سهله كيف ما شفتوها في الفيديو. صافي هذا هو الكيك ديالنا. هنايا قبل ما نوضع لا كريم سقيتها بالسيرو. هنا درت القهوه، نتوما اي سيرو عندكم تقدروا تسقيو بها. صافي بديت كنزين بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. الطريقه راه هي واضحه، الفيديو موضح كل شيء. صافي دابا غادي نحاول نزينها بهذه الطريقه. ومن بعد كيف ما كتشوفوا وضعت عليها هكا الشوكولات اللي كيبقى لكم التزيين اختياري. تقدروا توضعوا الفواكه الجافه، تقدروا توضعوا كذلك لي فوي. المهم كيبقى لكم الاختيار. هنا وضعت حيتاش انا غادي نكمل التيم ديال هذا النمبر هذا كله بالشوكولا. داكشي علاش درت من الوسط كذلك الشوكولات. صافي هنا وضعت الجينواز من فوق وكذلك هي غادي تكون مسقيه. ودابا غادي ندير التزيين النهائي ديال هذا الرقم هذا. هنا راه درت جوج ارقام، وحده بالنكهه ديال نكهتها بالنكهه ديال الشوكولات والاخرى الجينواز اللي درت قبل. ما بغيتش نعاود نبينها لكم هكا باش ما يجيش فيديو طويل. درت جينواز بنكهه الفاني وزينتها بنكهه اخرى هكا باش يكونوا عندنا نكهات مختلفين. بالنسبه للجينواز ديال فاني درت من الوسط. انا بلاصه الشوكولات درتو بالفواكه، درت الفواكه من الوسط.
وعاودت بنفس الطريقه ديال هذه، غير التزيين هو مختلف. هنا درتها كلها شوكولا، درت لي فروي وغادا نزينها كذلك بطريقه اخرى. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا التزيين كيبقى لكم اختياري. هنا وضعت شوكولات اللي بنكهات مختلفين. مهم. وبعد كاين الشوكولات اللي قطعتهم هكا عشوائيين حتى هما كيجي ديكور زوين. صافي هذه هي هذا هو الشكل النهائي تقريبا ديال الكيك ديالنا. وبالنسبه للرقم الثاني درت رقم واحد كيف ما كتشوفوا، زينته كيف ما قلت لكم بالفواكه وهكا الشوكولات الابيض اللي زينته باللون الذهبي. بالنسبه لهاد الكيك هذه كيف ما قلت لكم درتها نكهه الجينواز بنكهه الفاني. وهذه كذلك درناها كيف ما كشفتوا، راه تبعتوا المراحل. وكيف ما قلت لكم هنا التزيين كيبقى لكم اختياري، تقدروا تزينوا باش ما بغيتوا. وبالنسبه للارقام حاولوا طراسيهم في الورق اللي يكونوا مسطرين هكا باش يجيك ساهل. ومن بعد كيف ما قلت لكم تقطعوا الورق وتوضعوه على الجينواز ديالكم. صافي راه الطريقه هي سهله. ومن احسن الجينواز وجدوها ليله بقبل هكا باش تجيكم الخدمه سهله. صافي كتحضروا الجينواز ليله بقبل، ومن بعد كتحضروا لا كريم اللي هي كريم دبلومات اللي كتجي لذيذه وكتجي خفيفه. صافي وكتحاولوا تزينوها كيف ما قلت لكم، التزيين كيبقى لكم اختياري. والفيديو ديالنا وصل النهايه ديالته. كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم، وما تنسونيش باللايكات وتعليقات هكا باش الفيديو يطلع. والى اللقاء، الفيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديده. الى اللقاء.